قاعدة اللي ما تتشريش بالفلوس. نعطيك، اعطي الامان، اعطي الامان. Without coffee. انت ما قراولكش حساب. ابي عندي شكون يتبع فيا انا لهنا. هذا مش نجم نفلوقي على رادي اللي تلفت نلقى ناس تخطخ الناس الكل. لا لا، ما صورتلكش بها. هاني تو صورتك. لا. باهي، اسمعوني، ما كنتش ناوي نفلوقي، نصورك انت يا مزيانه. ها ما كنتش ناوية نفلوقي complètement، واخر ايامات رمضان ما فلوقيتش، وفي العيد ما فلوقيتش. يبقى توا ظهر لي باش نصور هكا اللقطة هذه. احنا في دار جدي، او نصور اللقطة هذه. ها كاو. Bonjour وينكم؟ ان شاء الله تكونوا يا ربي كلكم بخير. انا كان تلاحظوا صوتي ما فماش، كليتها مرضى، مرضت فايت قربت، اما مش بالدوخة والفشلة، القريب عندي حساسية. خشمي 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 خشمي. So تفهموا علاش اللي انا مانيش نفلوقي. ما فلوقيتش بالباهي في العيد، ما فلوقيتش ال10 ايام الاخرانيين بتاع رمضان. حبيت ناخذ راحتي le max possible. En plus من الاخر انا رمضان السنة قلت لكم حبيته يتعدى مختلف على رمضانات قبل. الحقيقة خليتهم هكا نقرب فيهم من ربي اكثر، و الحق لا مسلسلات لا خروج لا دخول لا حتى شيء. معناها الحقيقة نحيت زاد الفلوجات، معناها على خاطر ما فماش حاجة spéciale معناها باش نصورها، وحبيت ناخذ هكا temps de pause معينه. يا اخي تحسوني استانست على هيك الراحه. شعري يا دخل بعضه، ما يسالش. روحت في العيد نهار الوقفة للرقاب، بقيت جمعه وشويه، صورت لكم deux vidéos، وراهو فما برشا احداث تتصور، بخلت، donc so sorry. باش نرجع من اليوم، بداية من اليوم نفلوقي. حتى راني عندي مدايدة في داري، عندي genre 3 ايام في داري مانيش نصور. لا غالب نرجع. باهي، انا قمت من 7، نحب نرجع ال rythme تاعي اللي نرجع نقوم من 6 ل5:30، بشوي بشوي، مانيش باش نتقوى على بدني. قمت من 7، حسيت لو ركحت اموري، اما دايخة بالنوم déjà، تحسوني هكا مانيش à l'aise برشا. قمت من 7 وفما روتين جديد نعمل فيه. هذا قصدي، فما روتين جديد نعمل فيه، بديته من شهر سيدي رمضان، من وسط شهر سيدي رمضان، وقصيت عليه في العيد على خاطر في العيد ما تولهيتش بحاجة، اللي انا نعمل التصريف اللمفاوي، احتباس ماء في البدن. Donc فما des exercices نعملوهم اسمهم التصريف اللمفاوي، donc يخليك تبان ضعيفة أكثر ويقلل من الانتفاخات في الكرش، في الوجه، في البدن. واصلا انت بعد ما تعملهمش صعاب، des exercices راهم ساهلين على الاخر، ce qui est sûr باش نبارتاجيهم معاكم معناه. وبعد ما تعملهم تحس براحة في بدنك. Donc ان شاء الله تو كل مرة نبارتاجي معاكم حاجه، وانا تو باش نقص على الحديث على خاطر كوكو فاق. Bye. لازمني نوريكم مهارتي اليدوية اللي عملتها في آخر أيامات رمضان، وحسبت روحي صنعت كعبات سابلي وكعبات petits fours، وطلع القالب متاع السابلي متاعي انا ماهوش مريقل، donc عملتهم كيف من هكا. هو الحقيقة كأول تجربة يعطيني الصحة، خاطر عمري ما حليت حلو في داري ولا مع دارنا حليت جملة جملة، وراهم بنين على الاخر. اما نتعلم، خاطر فما كعبات حمرتهم شوية بال four متاعي والكل، اما كعبات ال petits fours اسهل جوني وجاوني مش normal. ال recette منين خذيتها؟ من سحر ام زاد ولا هاج زاد اللي مهبطتها على اليوتيوب، déjà هبطتها ايامات العيد وراهي ناجحة على الاخر. ال petit four اسهل من السابلي خاطر ما يشدش برشا وقت. السابلي لازمك تفرش الحاجة وبعد تبدا تشكل، donc هو اللي شد لي وقت. نحب نعلمكم اللي هذا بعد رمضان اول قهوة بالنسبريسو نشربها هي اليوم، خاطر ما كنتش في داري، donc انا اليوم عملت كيف باش نشرب القهوة ونمشي نحلو حاجة على اليوتيوب. مازال ال skincare نتاعي كله ملوح غادي تو يتلمد، ميسالش. باقي نستمتع بالشمس باش نرجعوا ديقة ديقة للروتين نتاعنا، شمس، قهيوة متاع الصباح، تفرجوا في يوتيوب في حاجة كيف من هكاكا. قضيتنا كملناها ولقيت الحاجة هذه. عرفتك اللي يعرضوك الفيديوهات اللي في تيك توك يجربوا فك الحاجات الكورية، والواحد مش هي باش نجربوا ولا، وخيبة امل كان يطلع خايبة خاطر ب 13 دينار. باهي باهي، فهمتكش والله فهمت. بسم الله الرحمن الرحيم. Fluffy. ايوه. اعطيني رايك قبل. بنينة على الاخر. لا لا صح، بس أيوة. هذا حلو برشا، ما نحبش. لا مش حلوة برشا. باهي. تاع اكتشفتها مرة ما تعاودش تاخذ منها مرة أخرى. مش خايبة الحقيقة. حسيتها فيها كريم من داخل، كان ما جاتش فيها الكريم من داخل تجي بنينة، تجي أبن معناها مش وين كنت؟ ماستر فارس قال ماستر. بلاستيك، تاكل بلاستيك. ما نحبها. ها من داخل كيفاش. اسمعوني، كليت منه هيك البيكو الاول، هما في زوز باكوات والله. كي تاكل الكعبة الاولى تحس الطعم غريب، كي تاكل الكعبة الثانية تحس عادي، الكعبة الثالثة تحسها بنينه، معناها يعجبك يجيك بنين والله مش خايب. معناها كالتجربه نتاعو باهيه وبنينه، كاللي يحبوا حاجات fluffy والكل. Juste peut-être سومو معناها تحسوا bizarre شوية، سومو 13 دينار فيه ترى قداش معناها كعبات صغار، حكاية فارغة. Sinon انا حطيت الكاميرا، يا ربي قريش توجع فيا توجع فيا. باش نوريكم حاجة من les décisions اللي خديناهم انا وفارس، اللي كيما الناس الكل، خاطر معناها نحبوا الماكلة برجولية باللحم تتاكل، معناها quel que soit دجاج، لحم، حوت، اللي هو معناها quantité كبيرة ولا quantité صغيرة. الحقيقة كل مرة نوعوا بحاجه، ماناش ال genre اللي نشدوا في حاجة ذيك هي نفدوا، معناها قلوقيين احنا، فهمتوا؟ كان شدينا في الحوت نفدوا، كان شدينا في اللحم نفدوا، كان شدينا في الدجاج نفدوا. اما بصراحة ما عادش نحب ناكلوا دجاج المعمل، معناها à éviter بصراحة. Donc رانا ولينا ناخذوا الدجاج العربي، وحتى العباد اللي لوجوا في العظم العربي راهو تلقوا عنده. انا مانيش team برشا عظم عربي، خاطرها قوية برشا، donc ناخذ العظم العربي كما يكونش الاسكندر. واسكندر الحقيقة نجيب له من رقاب، خاطر je sais bien لازمني نعرف المصدر نتاعها كيفاش، فهمتوا؟ كهو اوكا déjà الحزام غادي كان يظهر لكم، هو presque كنتي جاي من هنا من غادي. لحظة خلينا نشوف على يدك شنو على يدك. اليسار يبدا كي تبدا انت جاي من طريق المطار. C'est bon، كملنا قضيتنا، روحت نظفت الدجاج نتاعي. و by the way اكيد انتم سمعتوا راهو الدجاج ما يلزموش يتنظف، راهو درا شنو. يعني انا personnellement ما نجمش ما نظفش الدجاج، donc كي على اساس كي تنظفوا انت في بلاصة donc يخلي نوع من الجراثيم اسمه السالمونيلا، donc ماهوش باهي والكل. انا personnellement نعرف كيفاش ننظف الدجاج وما نجمتش وما قبلتش اني الدجاج ما نظفوش. نظفوا بالخل والقارص والملح وبعد راني نفوحو déjà حتى تطيب ويجيبني. والبلاصه اللي نظفت فيها الدجاج اللي هو لافابو نظفوا بالخل وجافيل والقارص والبيكربونات. ما تخيلش ما يموتش، معناها هو برشا ما سخون. هو قالك الجرثومه هذه ما تموت كان في الماكلة، معناها كي تبدا كي تطبخ على درجه حرارة معناها معينة. انا ما قبلتش نجيب الدجاج من الدجاج ونحطه نطيبه في طنجرتي هكاكا. نجم نكون غلطه راه، اما انا نفسيتي هذه شنو حبت الحقيقة. Donc نظفت الدجاج تاعي، فوحته وفوحو راني وراهو يجيني بنين من بعد في التطيب على الاخر. Bon كل واحد وكيفاش، اما انا personnellement نفوحو بالقارص والملح ونعمل شوية كليل وزعتر وشوية زيت زيتون ونخلطو هكا مع بعض وكل شيء ونخليه يستقطر، وبعد نحطو في الساشيات وبعد نحطو في الفريجو نتاعي. هذه طريقتي انا. بما اني الحكاية فيها برشا تفلغيص وبرشا والكاميرا مش باش تركح، ما نجمش نصورها لكم الحقيقه. تو شنو باش نطيب؟ باش نطيب عدس بالدجاج وباش نعمل soupe نتاع عدس اخرى. باش تقولوا علاش عامله هكا؟ خاطر ال soupe باش تقعد لي au moins كي ساعات مثال غدوه ما عندي حاجة في الفطور، نجبد ال soupe ونعمل معاه سلطة ولا نعمل معاه سكالوب ولا نعمل معاه اي حاجه، فهمتوا؟ ولا نعمل اومليت ولا نسلط على، باش نقعد ديما عندي soupe في الثلاجه. Et surtout اللي انا مانيش باش ناكل خبز، باش ناكل شوية عدس بالمغرفه. اوكا عندي ال soupe ونزيد معاها سليطه. اليوم باش نجرب اول مرة بيتزا الكوكو، j'espère انه يقبلها خاطر بدا يفد من البرود ونحب ننوع له. اذا هو عندي القضية مازالت ما تسودش هكا غاديكا. عندي شوية معون لهنا مش مرنجي، خاطر الطفلة اللي معايا مازالت ما مش عارفه بلايص المعون. يعطيها الصحه، هي ريقلت لي كل شيء وخلت لي كان المعون تو نرنجيهم انا. اما نحب ننصب قبل العشاء. تذكرت كي دخلت الكوجينة، تذكرت ايامات رمضان، خاطر في وقت الايامات اللي فاتوا كنت ندخل الوقت هذا. شو باش نعمل اخر؟ شو باش نعمل اخر؟ اي ولا مدي قضية لازم نرنجيها الكل. قلت نوريكم طنجرتي. باهي، هذه شوربة العدس نتاعي، خليت هكا مازالت شويه، تو نزيد نفوحها وبعد نغمها بالماء. شنو خضرة عندي؟ خاطر انا كيما قلت لكم ما خديتش خضره. عندي بطاطا وسفناريا وقرع احمر، وفوحت الفحم نتاعي والعدس وشوية لحم. وبعد باش نزيد في الكركم وتابل وكرويه ونغمها بالماء. راني الطماطم لهنا عملت شوية خاطر نحبها تجيني صفرة، ما نحبش تجيني عرفتك شوية على راس المغرفه، اما عملتها هريسه. مازالي باش نحط زاده فلفل احمر ما عملتش. وهذه المرقه عدس اوه توسخت بال vapeur، لحظة بركه. voilà، هذه مرقه عدس نتاعي. ما تضحكوش عليا، باش نوريكم حاجه. انا راني انسانه ما نحير الجمله. علاش؟ خاطر ما لقيتش العدس البني اللي تعمل بالمرقه، لقيت العدس l'orangé اللي هو يجي soupe. يا اخي عملت به هو هاك، قلت ميسالش. هي توا كي حطيت معناها باش تبدا تغلى، ميسالش، كله يتاكل وكله فيه منفعه والكله به الفايدة في الفاح والبنه. Bonjour، كان باش نعمل حس. هيا وينكم؟ ça va؟ ما تضحكوش، انا الصباح نقوم هكا راني. Sinon قمت من 6 اليوم، بدينا نتحسنوا، امس 7، اليوم 6، غدوة نعمل على ربي 5:30. عندي migraine وال grippe لهنا، تعرفوا فما وجيعة لهنا، تحس فما حاجة مسكرة، وصدري ما نجمش نتنفس بالباهي. ما نحبش نتشكي لكم، ما juste نوصف لكم في الوضعية اللي أنا فيها. قمت زاد راسي وجع فيها مش normal، مانيش حابة نشرب الدواء، donc باش نعمل قهوة. قهوة هذه وفات. وفات نحكي بشوية خاطر الجماعة مازالوا راقدين وانا نحب نخليهم على راحتهم شوية. برجولية كان طقس بارد نفيق فيهم توا عليه، surtout اسكندر راقد، خلي يرقد. بسم الله الرحمن الرحيم. القهوة متاعي سيء مش توفى. تعرفوا شنو هي أخيب حاجة في الدار اللي أنا نسكن فيها؟ بالحق داري مشرها ومرتاحة على الآخر وكبيرة، راهي كبيرة برشا، كل شيء فيها باهي. الحاجة الوحيدة اللي تقلق ريتوه الحيط هذاك لصق فيه بيت النوم، donc أي تحريكة أي تقربيعة تعملها الصباح انتي بكري. لحظة لحظة، donc أي حاجة نعملها أنا الصباح بكري في بيت النوم تتسمع bizarre، معناها حتى كان نحرك بشوي. Sinon امس متت بالتعب، متت بالتعب نحكي لكم. باهي، عملت ماني مرقة عدس وشوربة عدس بالخضرة، بنين بنين مش normal. وفما سلطة ريتها على الانستغرام، فما واحدة اسمها جيهان بوعسيدة بتعمل ديما des salades. كل شيء sauté، بطاطا sautée bien sûr، مجويدة مقصوصة، سفناريا sautée، فلفل sauté، بصل sauté، وتعمل لها انتي صوص. عشاء riche بالبروتين. على فكرة العدس راهو نوع البروتين، عندك العدس واللوبيا، وباهي للي عباد اللي عندهم ديما الحديد طايح، للي رضعوا، باهي باهي en général و healthy. وعملت بيتزا الكوكو. نحكي لكم عاد مش بلي نعرف بيتزا healthy ونحضر له وننوع له، خاطر فد من البرودو، وقلت خليه ياكل وحده، it's okay. يا ريتني صورت لكم المنظر، لبس وجهه، لبس عينيه، لبس. يا ربي ملبست له انا بالباهي، معناها الدنيا خذاها. يا بينك يا وما كليش في الاخر، ما كلاهاش، ما عجبتوش. انا نحط له وهو يعمل لك réaction. رصات لي ننظف الدنيا ويا خسارة تعبي. انا لا يزي نحكي بشوي، لا يزي صوتي déjà ضايع. هاي حسن، خلوني نعمل قهوة وبعد نوريكم الركشة اللي باش نركشها. فما شميسة داخلة، ان شاء الله اسكندر ما يفيق. الحمد لله يا ربي. اكثر moment ياسر محلاه نشيخ بيه، نركش ونشرب قهوة، فماش شكون يقلقني. شمس زايدة، bon الشمس مرة تغيب ومرة تظهر، اما فما شميسة. الحقيقة مانيش باش نعقدها الحكاية، باش نكونكتي. كلمة نكونكتي عندي برشا. باش نتفرج تيك توك، باش نتفرج لين هكا بعد نقوم على روحي. بالحق نستحق هكا في النهار، اي واحد فينا يستحق راهو moment يبقى يشيخ، يتفرج فيه، يعمل حاجة يحبها. انا حاجة نحبها، ما نكذبش عليكم، نحب نشرب قهوه، نحب نشد التليفون. نكذب؟ ما نكذبش، it's okay. ساعات نعمل كيف كي نقرا كتاب، اما اللحظة هذه ما عينيش نقرا كتاب. نوريكم توا القعيده، لحظه. هيا سيدك، bon من هنا راه باش تعرضكم برشا الشمس، اما هوني البالكون مانيش نشوف في برشا حاجات، اما quand même قاعدة سمحه، خاطر الطقس بارد. كان مجاش بارد تو نقعد في البالكون. والله يا البنات الحمد لله اني تعلمت نستمتع باللحظات البسيطة. قالك كيفاش يقولوا، نهار على صباح وحاجة مثل كيف من هكا ولا. علاش انا نحب نرجع نفيق الصباح بكري؟ خاطر كلمة والله يا ريت تقولها لي جديتي قبل، الله يرحمها يا رب، دادا قبل تقول لي قسام الارزاق يجي الصباح اذا كان يلقاك انت راقده. هي كانت تقولها لي بطريقة اخرى، يمشي ويتعدى، حاجة ما يعطيك حتى شيء. تقولي بنتي تعلم قوم الصباح واستمتع بك. الحقيقة كنت نحب النوم ونحب نرقد. وقتاش وليت نعرف قيمة الفجر بالباهي؟ راني بخلاف الصلاة وبخلاف كل شيء نحكي حاجة أخرى. ريتو ملي عرست، ما نعرفش أما هو العام الثاني من عرسي، جيت فترة ياسر نقوم ال5، نركح أموري ونصلي وكذا ونخرج للبلكون، تبدا الدنيا باردة، أما نلف على روحي ونستمتع لين تبدا، عرفتوا كي الدنيا تبدا تضوى تضوى، تبدا حمراء والشمس تبدا خير. بالحق يقولك تخزر الملكوت الله، معناه نثبت في الدنيا وفما سكون، الدنيا راكحة، الدنيا ساكتة، ما فما حتى حد. تلقى كعبة ولا كعبتينك اللي يخدموا الفجر وإلا اللي مروح من الجامع كعب. بالحق نبدا نتنفس بالبي، حتى الهواء نحسه نظيف. نبدا كان عندي حاجة في مخي نحب نتخيلها، ولا كان فما كلام نحب نحكي مع ربي، نحكي نسرح، معناه ياسر محلاه. توا نحب نرجع لهيك ال rythme هذاك الحقيقه، بما انه مازال rythme رمضان متعبني، تو نرجع بشوي شوي. احنا حكينا، قلت لك الحمد لله الواحد تعلم يستمتع. الصباح نحبو يبدا مريقل، ما نحبش الصباح نبدا فيه نزرب، نعيط، نجري، ما نحبوش هكا الصباح هذاك. نحب الصباح نبدا مريقل هكا tranquille. قمت صليت، عملت skin care نتاعي، عملت هذيك التصريف اللمفاوي، هما des exercices، عملت مساج الكرشي، عملت مساج لوجهي. فارس حضر روحه مش نخدم، حكيت معاه شويه وبعد قلت راسي يوجع فيا، بما اني انا مريضه يلا نعمل قهوه قبل ما نشرب حربوشه. الحق هكا محلي. بعد كي يفيق اسكندر ونبدا انا نتولى بيه it's okay، ما نحسش روحي مالا لازم نتغشى ونحب نزرب باش نشرب قهوتي. نحب على قليله نلعب عليه شويه، درا شنو نفطروا في عقله وكل شيء، نعمل كيف معناه هيك. علاش الصباح نتاعي انا بالنسبه لي مهم. باهي، دخلنا للكوجينة بعدك الصبحية المزيانة. تعرفوا زيد جاني تليفون من عند une amie. الحقيقة هو نعرف بعضنا، معناها c'est sûr كي باش تتفرج في ال vlog تو تعرف روحها، نعرفوا بعضنا اما معناها contact بعيد. الحقيقة pas mal de fois نحكيو مع بعضنا، discussion تشرح. عرفتوا كي تشد تليفون تحكي مع واحد بالساعة، ساعة ونص وما تفيقش بروحك. و bien sûr نحكيو كان في حاجات باهية، ما نجبدوش خلق الله، نحكيو على رواحنا، ساعات ننقدوا حاجات بسيطة، ما ندخلوش في النميمة يعني. ياك ها زدت بقيت شوية في البلاصة ذيك. Bien sûr بعد فاق كوكو وتوليت بيه والكل، وبعد صار هذا الكل، ومن بعد خدمت شوية، عندي مونتاج نتاع فيديو خدمته هكا، شفت ال page نتاعنا شوي والكل، لقيتها ساعتين توا presque ما دي ساعة ساعتين وزلت دقيقة على الساعتين هكا. يا اخي اكتشفت لي، مش اكتشفت، عارفه روحي لازمني نطيب خاطر فارس صايم، بالرغم امس طيبت برشا حاجات mais quand même خليني نزيد حاجه اخرى. وكوكو ما عندوش فطور، باش نطيب له فطور وخاطر ما قبليش هيك البيتزا. شنو باش نعمل اخر؟ وكان حسيت روحي عندي ال souffle، apparemment باش نطيب ملوخيه الغدوه، والملوخيه تبقى معي الغدوه بعد غدوه، تبقى لاخر الاسبوع عادي. جوع سخن صحن ملوخيه، معروفه هذيك هي. كها وملي قمت ما شربتش كاس ماء، هاو توا ساعتين وانا نقول بالرسمي يشبيني مانيش كالعاده. على فكره انا personnellement كي ما نشربش الماء يبان عليا مش normal ونفيق بروحي. Donc انا عبيت هذه باش نتفكر، كي نعبي هذه نتفكر اللي لازمني نشرب ماء وشنو باش نطيب. وبعد التطيب لازمني نرجع، عندي خدمه نخدمها en ligne. اليوم ما مشيتش للخدمه وعلى خاطر عندي سلعه ناقصه، وقت اللي تجيني السلعه ناقصتني باش نمشي معناها. واصلا راني ما نحبش نرجع لك genre كل يوم نمشي للخدمه، كل يوم نمشي للخدمه، على خاطر نحس روحي نتضغط وما نجمش نعمل équilibre معناها. Donc مادامني رجعت باش نرجع ديقه ديقه، واحده واحده، باش ما نفدش. اسمع الكلمه اللي قالها لي فارس، قال لي حل بلاكار وشوف ايش عندك وش ما عندكش وعلى اساس هذيك. طيب هو انا عندي برغل بالصوص بنين وبرغل بالخضره بنين، ومرات نقول زعما نطيب روز بالصوص بالدجاج العربي يجي بنا. كيما اللي في مخي كان لقيت روز بزيت باش نطيب. هذيك مقرونة، هذا كسكسي. لحظة لحظة لحظة، اي فما روز. Donc نطيبوا روز بالصوص، اصلا فارس يحبه. وبربي باش نقول لكم حاجه، يا اخي عندكم متلازمه اكل الزيتون؟ عندي منها مش عادي، مريضه. جبت طرف زيتون من دارنا، ريتوها هذه نعرفش كانت معبيه، لا هي لا قلوبها. انا ناكل الزيتون بقلوبه، مسكينه معدتي والله. تلقيني داخله باش نقضي حاجه مانيش في الماكله، نحل الجرار هذاك ونبدا ناكل، بنين بنين مش normal. كي يبدا عندي هذا تطلبني في عينيا نعطيك، وزيتون ما نعطيكش. كنت راكش على روحي، جوي احلى جو، الطقس بارد، انا متقلقه، donc في الطقس هذا ماذا بيا نزيد نكمل نركش. الحقيقه شوك الحاله اللي بتاع شعري. كلمني فارس قال لي هزك الكرهبه وبرا لوج على l'essence على روحك، راهو apparemment راهو كيفاش نركبها. وبعد يقول لي شبيك ماكش مركبه ال ceinture. وبعد اللوم يجي عليا انا déjà نكرههم هذوم. لكم apparemment l'essence مفقود ولا شوفه ولا something، حاجة كيف من. ان شاء الله نلقوا، انا نقول نلقى، والله اعلم. تقولوا نلقوا نلقى. هاي ان شاء الله نلقوا يا رب. سلكناها قبل منين كان الواحد ما يسوقش ونكون فما des trucs ما يعرفهمش. فارس يقولك تمشي تصب لازمك تركز على essence وتخزر بعينيك، اما هي اللي انا منين يصب لك بالخضره ولا على خاطر فما des fautes يصيروا وقت اللي يصب لك حاجة اخرى، مثل يصب لك انت essence ويصب لك مازوت وتخدم انت الكرهبة، الموتور يفسد. تو كي نمشي نصب essence نستريسا، نبقى نخزر والكل. اسمع لحيدة بلا تاكل. لحظة بركة، والله الحمد لله مانيش انا ديما نصب. انا اقسم بالله كي نمشي نصب حدي نصب ما اكثرش من 50 دينار، نزيد هكا نعطيها شمة هكا. يعطيك الصحة. فما TPE محلاه كي تبدا ماكش مركزة مع حتى شيء وماك تعمل حتى شيء. بالحق احيانا الواحد كي ما يتحملش المسؤولية يبدا مرتاح. تفضل. تفضل. شكرا. هيا بابا رد بالك. Bonjour، اين لكم فلو ياسمين. مازال الطقس معناها بارد، مازالت الدنيا باردة وفما ريح تحسوا. déjà شفتوا الجار كيش يتحرك. انا قمت كالعادة 6، ما قمتش 5:30 خاطر البارح سهرت وانا كي يبدا فارس مش في الدار سبحان الله سبحان الله ما نجمش نرقد بكري، ما نجمش. كي يبدا هو في الدار نرقد من 10. راح presque رقدت نص الليل، نص الليل ونص. قمت 6 بالسيف كالعادة، ما قمتش 5، 5:30 ميسالش. واصلا déjà صبحت متقلقة شوية. هو انا ما نحبش البرد اما مستمتعة. الحاجة الوحيدة اللي عندي توا اللي ما تتوالمش مع البرد اللي انا ما نجمش معناها الحقيقة، donc ماذا بيا نقعد نرتاح. اللي انا باش نمشي نصبغ شعري، اي ماشية نصبغ شعري وخديت قرار وانا فديت. اصلا على فكرة انا راهو ما يبتينيش برشا الغوامق في شعري، ماشية باش نتهور. انا حاسة مانيش باش نندم وهكا معايا. خديت décision من العيد. En plus عرفتوا الشهر هذا عيد ميلاد كوكو، حابة نبدل حاجة في روحي هكا ليا معناها. يجاو نفضفضوا شوية. ما نعرفش علاش نحب نحكي الكلام هذا ديما ديما، لكن ساعات كي نبدا في moment هكا نشعر بالامتنان برشا، نحس روحي نحب نحكي ونفضفض ونهكا الادرينالين يطلع. الفازة هذه تصير لي زاده كي نبدا انا وفارس مسافرين لبلاصه، مش معناها حتى انا voyage لهنا، معناها ماشيين من صفاقس لبلاصه، par exemple ماشيين من صفاقس لسوسه ولا من صفاقس للرقاب، فكا الطقس محلاه يبدا يشري لي قهوة. قلت لكم الدوبامين يطلع لي وانا نبدا دو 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 نبدا نحكي له. مسكين سي كيسير يقول هو باش تكسر، ساعات يقول ياسر تحكي ياسر، وانا نبدا نحكي له خدنا ربي الكل. ساعات فما حاجات ما يلزموش يعرفهم انا نبدا نحكيهم. كيف انا في ال moment هذه تو شميسه وقهيوتي وهكا كنت نحمد في ربي، نقول الحمد لله وتعرفوا نحمد في ربي مش على حاجة معينة، مرتاحة والله. قديش نحب نعدي لكم الطاقة هذه، قديش نحب نعطيها لكم. الله لا يحرمكم من راحة البال والسكينة. ساعات احنا نبداو نلوجوا على حاجة ونتمنوا حاجة وهي فما حاجة أخرى ما خير منها. ما أكيد ما فماش شكون فينا ما يحبش يكون عنده برشا فلوس وما يحبش يعيش. فما حاجة ما خير من الفلوس، فما حاجة خير من الثروة المالية والكل، راحة البال والسكينه. ما نكذبش، راهي الفلوس مهمه. بالحق الكلام هذا باش تعرفوا نقول فيه مهم. شوفوا خرجت لكم بشعري هكا، راني ما نحبش انا نخرج لكم معناها مانيش bien présentée ولا ما نحب نحس روحي mal à l'aise. معناها قلت لكم السكينة وراحة البال والطمانينة الشعور بالرضا من داخل، مش كلام، ماهوش مانيش نحكي كلام. راهو فرق ما بين كلام وفرق ما بين انت حاجة تحس. قسما بالله، قسما بالله اقوى برشا من برشا فلوس. ان شاء الله ربي يرزقنا. نحب الفلوس، نحب هالفلوس برشا، ونحب يكون عندي الحاجات المضخمة المزيانة، نحب نعيش الحياة الرفاهية، ونحب نكون غنية معناه. اما زادة الاحساس هذا اللي انا نستمتع به توا اقوى من كل شيء. انا قلت لكم ماني ماشية بعد نصبغ في شعري، رجعت نشوف في فيديوهاتي اللي عملت فيهم ال mèches عام ونص التالي ولا هو عامين التالي. وقتها انا ضرني حبلة وما فقتش بروحي وين عملت les mèches، الحمد لله كله بألطاف ربي تعديت لاباس. معناه رجعت نتفرج في تيك توك متاعي، نتفرج ونغمست، عرفت نتفرج على فيديوهاتي. حسيت انا مانيا عندي مده بعدت، juste مركزه على اليوتيوب وبعدت، معناها ساعة ساعة قبل كان يجيني غرام اني نعمل فيديو. حسيت اللي انا عندي فصاحة لسان محلاها اللي انا قبل ما كنتش فايقه بها. فما فيديوهات حكيت هكا كيفاش لازمكم تخرجوا مع صغاركم ومهم برشا. هو الفيديو وقت عملته من قلبي، حبيت ننصح كل maman جديده، خاطر نعرف les mamans جدد باقيين يتعداو. تعبت، خليني نحط من هنا. لقيت روحي بالحق محلاه كلامي، وانا محلاني وعندي énergie وعندي هكا vibe ياسر محلاه هكا. زدت شخت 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 مش normal، عرفتها مع قهوة مع شمس ومع جيت شفت روحي قلت الزحمة تو انا الفازيت هذوما ما كنتش حاسه بهم وقتها وانا تو بعيده. معناها قلت لازمني نرجع هكا مروه الفرفوشه، مروه متاع الفيديوهات، مروه اللي تعطي كلمة باهيه. سامحوني، surtout النية، معناها انت كي تعمل حاجة قالك ربي كي تعمل حاجة. déjà انا نية اليوم ما زلت ما فعلتهاش، نكمل بالفيديو هذا ونفعل حاجة. قالك ربي كل ما تعمل حاجة، مثال حتى في الخدمة نتاعك، اذا كانك انت انسانة عندك مشروع والا تخدم عند شكون، كي تجي تخدم فعل نية. مثال انا par exemple نعطيكم exemple، مثال انا في الخدمة نتاعي نهار قررنا نعملوا promo، de préférence ال promo هذيك اللي نعملها مش على خاطر نحب ندخل مرابيح زيد. مثال نقول باش نعمل برومو اعتبارها صدقه، باش نعملوا ك discount هذاك العباد تنجم تاخو، معناها فما عباد ما تقدرش تاخو بسوم الفلاني، هاكا ينقص لها في السوم تاخو، والا باش نعطي cadeau. من المستحسن تكون نيتي اني وراها صدقه خير من اني يكون يا باش يجيني برشا فلوس ولا باش لازمني ندخل مبلغ معين، خاطر هو تو بعد يجي الفلوس، فهمتوا؟ donc انا فيديوهاتي وقتها اللي عملتهم فعلت، نتذكر مثال الفيديو هذاك، ماذا بيا كل ماما مستحقه تسمع الكلام هذاك باش تخرج وما تروح ما تربطش روحها بالدار، على خاطر مثال تخرج حتى marche بال poussette ولا بال kangourou، معناها مش لازم تكون اني motorisée، تخرج تتمشى باهي باهي ليك انت ولل bébé. وحكيت فيديو على الرضاعة الطبيعيه، خاطر انا واحدة من الناس شوف الوعي قديش يتبدل. قبل كنت نشوف الرضاعة الطبيعية ياسر متعبة للام، هذاك علاش لازم تدخلها الحليب الصناعي. واذا كان انت ربي عطيك وعطاك رزق، يعني رزق ولدك عطاه الحليب، من المستحسن تعطي حليبك خير من وراو. كل واحد وال cas متاعو، مش معناه اذا كان انت ترضع صناعي راك انت ام خايبه، لا لا. اما حبيت نزيدو الوعي هذاك نطوروه، خاطر بالحق ما شاء الله على فكرة ال génération اللي طالعه توا نتاعنا احنا ما شاء الله عليها، الناس كلها تتنافس اني باش تربي صغارها احسن تربيه. والله محلينا محلينا محلينا. الناس كلها توا لاحظتها اغلبيه، صحيح فما الكلها متشبثه اني ما تحبش تعطي التليفونات لصغارها، اللي تحب توكل ماكله صحيه، تبعد على السكر، تبعد على الملح. فما حاجات ياسر محلاها، فهمت؟ باقي نشوف فيها وياسر فخورة من اني تابعه génération هذه. احنا دخلنا في حديث في حديث في حديث، هاو نرجع علاش انا عملت الفيديو. Pas mal de fois تعرضني الجملة هذه وعرفت قيمتها كان تو. قالك ماذا بيك، شو قالك حكايتها عبد العزيز العروي، من المستحسن يكون عندك ركن في الدار مخصص لك انت، معناها القعدة متاعك باش تبقى tranquille. كيما قلت لكم من المستحسن تخصصوا وقت ليكم انتوما وحدكم. توا من المستحسن زاد تخصصوا بلاصه. En fait انا وقت اللي شريت ال balance هذه، تذكروها في الصيف وقتها، والله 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 ان شاء الله فارس ربي يعطيه ما يتمنى، قلت له يا ال balance هذه عجبتني، اخي عمل الدورة ورجع وخذاها لي، خاطر وقتها عرفني في الاول l'allaitement متقلقه وتاعبه وشايفني تعبه، حب يفرحني باي حاجه. حطيتها شخت بها ال période الاولى. الحقيقة ما نكذبش عليكم، نفحجيه انا راه حتى راجلي يعرفها الحاجة دي. شخت بها ال période الاولى وبعد خليتها متروكة غادي، لعب بها، نحط فيها اسكندر وقت اللي مازال ما يتحركش، نرقدوا فيها، عاونتني مش normal. من بعد قلقت من منظرها غادي في ال séjour، ما حسيتهاش وحبيت نرجع المراية لبلاصتها القديمه. قلت وانت نحطها ال balance هذه، نحطها لهنا في الصاله الاخرى وتسخن الدنيا نخرجها للبلكون نعود، خاطر توا برشا ريح وتراب، لا ونعود كي نحب نقعد في البلكون نجم نخرجها، خاطر هي توا انا البلكون معناها قابلتني en face. الباب البلكون يدخل برشا شمس هكا ما تشوف. كنت مستمتعة به، لقيت روحي محليها القعدة هادي. معناها الصالة أبعد حاجة على البيوت النوم، على بيت النوم وبيت كوكو، هذه أبعد نقطة. نشد نشرب القهوة، نستمتع بالشمس، ساعة ساعة نقرا الكتاب، مش ديما، نكذبش عليكم، ساعة ساعة تحسني مازلت مانيش شادة الرجلة في القراية. ان نحكي مع ربي اهم حاجة بالحق باش تعيش هكا فرحانة ولا تعدي بشوي بشوي تقتنعوها. خصص وقت ليك وحدك، ما فما حتى حس يقلقك، وخصص بلاصة انت تعمل فيها جو. انا مثال ال balance هذه نشيخ فيها، نجيب طاولة صغيرة تتحرك هذه نتاع بيت الصاله، نحطها قدامي ونعمل قهوه، نتفرج شوي فيديوهات، نعمل لكم انتم فيديو، نقعد بيني وبين روحي، ساعات نخلط نقرا اذكار، نتفكر حاجات، نبدا نحمد، نستشعر بالنعمه، نحمد نحمد، وبعد نزيد حكاية نصيف ساعة اخرى يفيق اسكندر، نبدا نهاري، نبدا نحضر له فطور وكذا، ترى شنو باش نعمل، كان باش نمشي للخدمة نفطر وبعد نمشي للخدمه، كان باش نقعد في الدار باش نطيب، كان خارجه باش فهمتوا. نبدا بالحق يتعدى هكا محلية على قليله، حتى كان بعد تضغطت وتعبت والكل، نقول على قليله فك اول نهار خصصت وقت ليا انا، شخت بيه، قعدت حكيت مع روحي، تفرجت في حاجة نحبها. والله ريتو الاحساس هذا tellement محلاه، ساعات يحسك انك انت تحب تبكي من الفرحه. عسلامة، انا ما طليتش عليكم امس بعد ما مشيت عملت هكا صبغة وبعد ما طليتش على اليوتيوب، par contre هبطت هكا ستوريات على الانستغرام. اريد ولا؟ اريد وين؟ شنو هذه؟ الحسيل وخد ارجع نحكي معاكم. امس tellement الدنيا باردة، طقس مش normal، وتغسل شعري برشا مرات والكل، راني روحت متقلقه مش normal، منظرها خايب. بسم الله الرحمن الرحيم. Donc وانا مريضه déjà كيما تشوفوا فيا والكل، عندي l'allergie، نسيت complètement. اليوم قمت الصباح عندي ما نعمل برشا في الدار، يا اخي انا خارجه بحال شعري ملمد، تو توتي نوريه لكم بالبيت، والاغلبيتكم راكم شفتوه على اليوتيوب. Je suis hyper satisfaite، كيف ما انا نحب هكا سبليت mèches مفرقين ما يظهروش، معناها presque juste changement de look. وانا علاش نحب ال mèches؟ على خاطر نحبو de un، de deux على خاطر هذاك ال vibe نتاعي وال énergie نتاعي مع ال mèche الخفيف، مش هكا بصراحة تبدا لبخة أصفر وكل، ماهوش أنا. فما عباد يعملوا ويواتيهم على الآخر، أما أنا لا. تحكي في التليفون. Donc رجع ال vibe الحقيقة، رجع. أنا شخت بيه شعري غير ملمد ولا ملمد حقيقة، نوري انتو تشوفوه déjà، باش نبقى بيه هكا، باش نبقى بيه فترة كبيرة معناها. Bonjour، اليوم الأحد. امس ما ظهرت لكم الجملة، قمت ما عنديش برشا، قمت تو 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 تو، قمت 7 pratiquement. عندك السبت ولا حد خديت راحة في النوم. Donc خارجة بعد أنا وصاحبتي، so بما أني أنا عندي ضمير يسرى محلاه، باش نطيب الفطور، ما نخليش الجماعة من غير فطور ونخرج على روحي. اما قبل كل شيء قريجمي راهي مازلت في حالها ومازلت صدري غطاني وما مشيتش نعدي وما خديتش دواء. So باش نعمل زيت وقارص. بسم الله الرحمن، نعمل one shot. بسم الله. احسن وقت تشربوا فيه دواء الحديد على الخوا. انا نشرب Tardyferon 80 ونعطيكم astuce فرقت معايا على الاخر. تحبوا بدنكم يمص الحديد برشا برشا، تاخذ البنات خاصة ال cuivre كي يبدا فيه vitamine C. هذا من Herbex. سبحان المغير الأحوال. الحمد لله. احنا البنات الحاجة الباهيه فينا واحدة تطلق شعرها تتبدل هكا، حتى ال mood يتبدل. C'est bon، طابت الجلبانه متاعي، حضرت لهم فطور الصباح وركحت اموري وخارجه. خارجه مع صاحبتي. هي زغرتو لاول مرة والحمد لله يكتب لنا ان نبدلوا l'adresse. يعني مشينا الاسبريسو، هي اسبريسو او ولا اسبريسو ولا حاجة حاسين style كيما Café Régal. Normalement قاعدة مزيانه، مازلنا ما جربنا حتى شيء هنا، on va tester. وقلت لها عن غير ترسلنا في gourmandise كالعاده، اما لا الطف ربي. ويلكم البلاصه. عاكس الضوء مش ظهر بالبهية. شنو خذينا؟ Fraisier، cake noisette، هذه ما نعرفش باش نجربوها اول مره، و bien sûr انا direct والاخرى قهوة شطار. ايه، انا ما كنتش نعرف اللي قهوة شطار هي كابسان. قال لي فارس هي كابسان ولا كابوسان؟ كابسان كابسان. لا والله ما احلاهم. ما نجمتش، الشمس جهرتنا الشمس. هاي هذيك رانيا، هذه نور، تفرجوا عليهم في ال vlog هذا. دوما توا انا فكروني لي انا يلزمني نهبط ال vlog. يا اخي تفكرت لي يلزمني نجبد ونصور لكم. بعد القهوة مشينا الكازينو. راينا المتواضع في القهوه، القهوة بنينه، l'espace ياسر محلاه، اما كي يتعبى يولي حاجة خنقه اللطف. ما فماش برشا choix متاع كيك، ما فماش برشا choix متاع ساندويتشات، تحسها كاني تجي تعمل قهوه. كاني في البرجين في كيوسك. صحيت. وكاو معناها مش حاجة على القليلة والله Café Régal ينوعوا في الجاتوات والكل. لا لا، ما فماش choix جمله. لازمك تجي تعمل قهوة بالخف فيسع فيسع. اي عرفتك اللي مثال تستنى في حاجة ولا مش كمتاع انك باش تقعد تحكي. الدخان يولي برشا، الحس يولي برشا، تولي ماكش عليه. اي. يا اخي هزينا رواحنا ومشينا. قهوتهم بنينه ياسر. قهوة بنينه، قهوة بنينه على الاخر. هزينا رواحنا، ما نجمش نحكي معكم خاطر شمس. انا قلت لك lunettes نسيتها في الحمام، ضاعت لي هذيك صي. انا متاثر عليها اكثر منك انت. فارس قالي ما كرهت، ما هي مش عجبتك. بعد ما ناخذ حاجة تظهر لي انا مش عجبتني. لا لا. يلا تو نعمل واحدة. تعجبني. لا والله. اما على فكرة طقس اليوم ياسر متعه متعه متعه، مستمتعه على الاخر. هاي نعملوا update. روحت للدار، فطرت الجلبانه وبقيت شوي في الدار، ارتحت وعاودت خرجت، اما juste للكازينو، لبست كاسات مرتاحة comfy وعملنا دوره بكوكو هك، نفسنا بالبي، شمينا هواء نظيف. تو روحنا، الدنيا déjà ظلامت، تشوفوا فيها غادي ولا. So باش نعمل عشاء خفيف، فما طرف دجاج مفوح باش نحطه في ال air fryer، باش نعمل بطاطا في ال four، وشنو اخر باش نعمل؟ باش نعمل كيما هذيك سلطة blanquette اللي عملتها في رمضان، بينا مش normal. كهو هذا هو grosso modo شنو باش نعمل. بعد نعمل tisane ونركش على خاطر متقلقه في النفس بالحق، مش allergie راهي حساسيه، اما هبطت هكا شوية على صدري ونجبد نفس بصعوبة شويه. نبدا ديما كي نجبد نفس نبدا ديما نحب نكح. باش نعمل tisane بالقرفه والزنجبيل والكل، نحسها تكلميني. بسم الله الرحمن الرحيم. يا صبيح النور، والله قلت اللحظة هذه لازمني نوثقها لكم، نوري لكم هالايامات شنو صاير فيا، وين غابرة، وانتم تسألوا فيا على ال vlog. مش وعنا سي وحيد قريب يقفل العام، déjà احنا في شهر تو في افريل، ولا ما عادش يحب ياكل. بدأنا نستنبطوا في الحلول الكل. توا ولينا شنو عاملين؟ اللي احنا قاعدين في البلكون ونوكلوا ونلعب ومدورين اللعب وحالة حليلة، ونعطوه ساعة ساعة يملغص وحده. bon، la plupart نتاع الوقت نعطي فيه ياكل وحده رانيا، اما الحاجات اللي فيهم مغارفة مازلت ما نعطيهمش، اما كي تسمع في حس الشارع. donc وقت اللي تبدا اومليت، وقت اللي تبدا بانكيك، طاجين، خبز، نعطيه ياكلها وحده. اجا ماماتي. non non non، ما تمشيش للتليفون. اما قدهاش صعيبة انك تربي صغير من غير تليفون ومن غير تلفزه. صعيبة يا ماماتو ولا مش صعيبه؟ اكثر من صعيبه. اصلا احنا التلفزة تحرمنا منها. so الايامات هذه شنو باقية نعيش راني.